هاي شكو؟ شبيكم؟ اكو واحد اجى للبيت من كنت طالع وصار شيء؟ واحد؟ مثل منو؟ شنو اللي يصير؟ خالد ابني شبيكم؟ منين جايين؟ شكو؟ نيفين؟ ليش تبكي؟ شنو؟ بالإذن. نعم حضرتك، اعترف بجرائمه قدام زوجتي. اتصلوا بي قبل شوية، حاول يتهجم على شركتي والسكيورتية منعوه. نعم، إذا صار شيء مرة ثانية أرجع أتصل بكم. أشكرك أستاذ. هذا التليفون له علاقة بقضية أبوك؟ لا أمي. ابني لا تخليني أضرب أخماس بأسداس على مود فد شي لازم أعرفه. أنت ونيفين وين كنتوا؟ شنو اللي صار؟ قول. ماكو شيء. لا تسوي مثل ما يسوي أبوك، كل ما أسأل عن شيء يتهرب. شنو قصدك؟ أنا هماتين ضام شيء عنك يعني؟ لا ابني لا، مو هذا قصده، بس صدقني بعد ما بي حيل أشيل هم جديد. ماما لا تشيلين هم، كل شيء تمام.